Thanks for watching. Don't forget to like, comment, share and subscribe to. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا كل شيء خلقناه بقدر. ما شاء الله. وما أمرنا إلا واحدة كلمح بالبصر. الله. ولقد أهلكنا أشياعكم فهل من مدكر. ما شاء الله. وكل شيء فعلوه في الزبر وكل صغير وكبير مستطر. الله ما شاء الله. إن المتقين في جنات ونهر. الله افتح عليك. في مقعد صدق عند مليك مقتدر. ايوه ما شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن. احسنت ما شاء الله. خلق الإنسان علمه البيان. ايوه ما شاء الله. الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان. تكبير. ما شاء الله. زادكم الله علما وعملا وفنا. الشمس والقمر بحسبان. الله. والنجم والشجر يسجدان. الرحمن علم القرآن خلق
الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان والسماء رفعها ووضع الميزان ألا تطغوا في الميزان. أيوة ما شاء الله، بارك الله، الله يفتح عليك. وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان والأرض وضعها للأنام فيها فاكهة والسماء رفعها ووضع الميزان ألا تطغوا في الميزان. ما شاء الله يا أستاذ، بارك الله. وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان والأرض وضعها للأنام فيها فاكهة والحب ذو العصف والريحان فبأي آلاء ربكما تكذبان. خلق الإنسان من صلصال كالفخار وخلق الجان من مارج من نار فبأي آلاء ربكما تكذبان. لا إله إلا الله. وحدوه، الله أكبر. لا إله إلا الله. والله أكبر ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم والضحى والليل إذا سجى. لا إله إلا الله والله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم والضحى. ما شاء الله.
والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم ألم نشرح لك صدرك ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب صدق الله العظيم.